من الأقوى؟ اللحية البيضاء أو كايدو؟ من ناحية اللقب، اللحية البيضاء لقبه أقوى رجل في العالم، وكايدو لقبه أقوى مخلوق في العالم، لذا اللقب لصالح كايدو. أما من ناحية الفاكهة فيمتلك كايدو فاكهة التنين، بينما يمتلك اللحية البيضاء فاكهة الزلازل القادرة على تدمير العالم، لذا الفاكهة لصالح اللحية البيضاء. من ناحية الصلابة فالاثنين متقاربين جدا، ولكن بتفوق قليل لصالح كايدو ملك الوحوش. من ناحية المكافأة يملك كايدو مكافأة قدرها 4 مليار و611 مليون و100 ألف بيري، بينما يمتلك اللحية البيضاء مكافأة تصل إلى 5 مليار و46 مليون بيري، وهذا يعني بأن المكافأة لصالح اللحية البيضاء. في النهاية تعادل كايدو مع اللحية البيضاء. لقد قال اللحية البيضاء: أنا من الجيل القديم، ليس هناك سفينة بإمكانها حملي إلى الجيل الجديد. بينما قال كايدو: قد يكون هذا مفهوما أكل عليه الدهر، ولكن الموت هو ما يكمن المرء، أليس كذلك؟